ذلك. على العموم الخطأ لمصلحة برشلونة. ها ابن منو؟ شلونك؟ حلوة اللعبة؟ قوية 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 2-1 السنة. يعني فوز برشلونة وفوز لا يابا، شوف مورينيو اكبر غلط يسويها هسه هو. ليش؟ يعني شوف هو حاطك بنزيما الهجوم، يطلع بنزيما، ينزل بيبي ويحطه بالهجوم. بيبي اصلا دا يلعب بس دفاع. حبيبي انت شايف ضرباته شنو؟ دفاع. بس هو دفاع، شنو يصعد هجوم؟ حتى انت تعلمني تعلم روحك كثير، يعني انت قاعد تضحك علي عليه. هو مدرب يعرف يعني. ماكو مدرب يعرف يعني. تروحي هاي لعبه والله شلون صاروا، شلون صاروا؟ حتى تكش مسكون بالطاوله، اروح اطلع برا اشم هوا الله احسن لي. ما عليك ما عليك، شلون بعد؟ بعد احسن. يابا السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. اقف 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 اقف. شوف اول شيء لازم تحوله مفرد. سلاح لازم شنو تحوله مفرد، انت ما يخمط يعني تضرب تصلي على هدف متحرك، ما يصير طبعا. زين. هدف متحرك شنو؟ يلا مو مشكلة. باوي. حوله هسه مفرد. بس دقيقة دقيقة دقيقة، صلي هسه. لا يابا مفرد، شو فهمك انت دروح. هاي ايش سوى؟ لك عمرك والله هذا مخبل من نعل على ابوك يا ابو ابوك يا ابو. شلون ابو شام؟ حبيبي. شلونك حبيبي؟ غاتي. شلون عفوا يا صحتك عمي، حبيبي؟ يديني واسطة. لا لا عادي، شلونك؟ ايش تسوي ما تسوي؟ والله بدي احسب حسابات للبناء هاي الجديدة. اشوف والله اشوف. شوف شوف والله بس شوف، بس لا تعطيني مجال يا عمي، لا تعطيني مجال. واقف دخل اخلص حسابات. لا تعطيني مجال، لا اله الا الله محمد رسول الله. جيب هذا القلم. شوف حبيبي. اي يا أبو. عندك هنا الزاوية 90، انحراف عندك بها 3 درجات، هاي ممكن تسوي لك كوارث في المستقبل، احتمال بنائك ينهدم هنا. زين بس خليني اكمل، اذا انهدم بنائك راح تجي هاي المسؤولية على عاتقك، تفضل. هاك يلا شنو؟ يا ابو، اوقف، اوقف، اوقف. ها. قبل زاوية 90. تدري انا اصلا جا ازخم، جا ابني. اي قاعد تبني، انت شنو قاعد ايش دا تبني؟ ابني؟ غير بناء زاوية 90 اقول له من حرف 3 درجات. بابا دا ابني انا سلندر يعني اسطوانة يعني دائرية، يعني ما بيها زاوية 90. بس والله مو صوتك انت، مو صوتك، صوتي انا اللي دا اسمع اعلمكم انا. لا بس اعراف. السلام عليكم ابو شهاب. يابا عليكم السلام ورحمة الله. حبيبي، عفوا، شلونك؟ راسي ايدي شوي وسخة. لا عادي خير شكو. يلا، راديتر بدي يخربط شوي هاليومين. لا يا معود مبينة اكيد، روح روح بس روح بس روح هناك، بس روح هسه. هسه لا، عندك- أوقف، أوقف، أنت أوقف. ليش ترفض المساعدة مال غير؟ بس روح شوف، بس جرب. دا اقول لك الراديتر شفت ما جاب دوم على الشلة. مو هو بس ممكن تروح. يا معود المحرك يقوم. يابا روح وفضلي. لا تسوي درباك ايدك. والله ابو شهاب اعطيها تشغيله حبي اعطيها. يا معود ابو جاسم ايش تحكي انت؟ يابا بس تشغل وبمسؤوليتي هو. زين وذا قام المحرك. ما يقوم يا معلم. يابا الراديتر جاب دوم على الشلاق الراديتر. زين اسمع كلامي، أي. واذا ما ربح حتى على عاتبني. زين واذا ايش اخبضاني؟ ده ما كان مسؤوليتي، ايش قلت لي؟ شغل يا عمي، شغل يا حبيبي، شغل. السلام عليكم ابو شهاب. يابا عليكم السلام حبيبي. شلونك؟ غاتي، شو اخبارك؟ لسه ما تسوي؟ والله بدنا نسوي لنا لوحة جديدة في المعرض. والله اوقف. شوف.